السلام عليكم. اليوم غنهضروا على لي كلاسيك. وبطبيعة الحال تنقولوا لي كلاسيك ما يمكنش ما نهضروش على آدم سميث اللي هو لو فونداتور ديال ليكونومي اكطويل. آدم سميث اللي عنده بزاف د لي تيوري، من أهمهم لا تيوري ديال لا مان انفيزيبل. ملي تنهضروا على لا مان انفيزيبل c'est-à-dire l'intérêt personnel génère l'intérêt global. يعني أنه الشخص يكون في الأساس donc notre intérêt c'est de faire un projet ولا واحد l'entreprise qui va générer de l'argent mais d'une manière directe on augmente même la production générale ديال البيي ولا الPIB ديال البيي كامل. علاش؟ لأنه ملي كنكون أنا ديك الشركة فبطبيعة الحال تنخلص دي salaires donc بشكل أو بآخر تنقص من الشوماج، تنخلص دي زامبو دونك vers l'État. دونك يعني تطلع لا برودكسيون بشكل أو بآخر. دونك خلاصة لا مان انفيزيبل الانتيغي ديالنا هو أننا حنا كومون بو دير نخدمو على دونك أننا نخدمو pour faire notre propre projet mais d'une manière ou d'une autre راه حنا تنديرو l'intérêt global ديال le pays. Donc Adam Smith même il a commencé à travailler sur ce qu'on appelle la valeur, la théorie de la valeur. بأن il a précisé بأنه la valeur ديال les biens n'est pas seulement liée comment on peut dire l'utilité mais à sa valeur échangeable, l'échange. Et il a donné exemple ديال l'eau et le diamant في الكتاب ديالو المشهور ديال recherche sur la nature et les causes de richesse des nations. دو ميم بالنسبة لآدم سميث كانوا عنده بزاف لي تيوري دونك قلنا لا ريشيس، وكان تا هو من الناس اللي كيدعيو بطبيعة الحال ليبغ ايشونج، ودار واحد لا تيوري ديال لي زافونتاج ابسولو بأنه إلا كان واحد البي متخصص في واحد دو برودوي، واحد البي عنده تينتج جوج ديال لي بيان وان اوتر بي تينتج دوطخ بيان، دونك من الأفضل أن كل واحد فيهم يتخصص في ان بيان. دونك سي سكون ابل لا سبيسياليزاسيون. ومن بعد دونك من بعد كل واحد فيهم غادي يقدر أنه ينتج الآخر وغيستافدوا بجوج في الآخر، دونك هادو تسموا لي زافونتاج ابسولو. دونك بخلاصة لي كلاسيك دونك شنو هما الأهداف ديالهم؟ أولًا هما كونتر لانترفونسيون د ليطا، وفي هاد الحالة كيتلاقاو مع لي فيزيوقراط وهما كونتر لي ميركانتيليست اللي كانوا قبل منهم بطبيعة الحال. دو ميم دونك هما مع لو ليبر ايشونج بطبيعة الحال، دونك ليبرال في هاد الحالة كيتلاقاو مع كي قلنا لي فيزيوقراط. De même, qui قلنا la main invisible, donc l'intérêt personnel augmente l'intérêt général. عطاو le concept ديال اش valeur travail، بأن القيمة الأشياء مرتبطة بهاد المرتب le travail ديالهم. و de même, il permet de favoriser l'individu contre le contrôle ديال l'État. donc أن كل واحد يتكلف بالمعطى ديالهم، نخليو المارشي هو اللي يحكم في هاد لو cas. donc هادي d'une manière. دونك هُما كونتر كي قلنا l'État بمعنى أنهم تياخدوا ديك l'idée ديال les physiocrates ديال laisser faire laisser passer. ولكن ماشي نقولوا 100% كانوا بحال لي فيزيوقراط، لأن لي فيزيوقراط كانوا تيعتبروا لا richesse تتجي من لا terre، وبأن l'industrie juste ils le transforment. هُما لا، هُما ils ont commencé à donner une grande importance l'industrie pour plusieurs raisons. à l'époque كانت عندهم لا révolution industrielle. يعني بدات تتبان لا ماشين à vapeur وهذا الشيء اللي ولا تيعطي بأنه راه l'industrie elle est plus importante par rapport l'agriculture في هاد الفترة. De même, il préfère بأن l'État تكون juste تدير l'État gendarme، يعني بحال l'État تتوجد لنا غير l'infrastructure ديال فاش تمشي l'économie. donc توجد لنا comment on peut dire قلنا l'infrastructure دير الأمن la justice ainsi de suite la sécurité. donc هذا هو الهدف ديالهم. دونك ادم سميث كان هو الاول كي قلنا، ولخصنا اهم لي تيوري ديالو مرتبط عنده تيوري دو فالور وعنده لا مان انفيزيبل وعنده لا تيوري ديال لي فالور ابسولي. جا موراه ريكاردو اللي هو يعتبر تلميذ ديالو ولكن ماشي تلميذ مباشر بريسك. دونك سي دونك الى ايسي دو ديفلوبي با مال دو نوسيون، حيت هو قرا الكتاب ديال لا ريشيرش سور لا ناتور اي لي كوز دي ناسيون، حاول انه ياخذ دوك الافكار ويطورهم. مثلا لي زافونتاج ابسولي هو دار لي زافونتاج كومباراتيف
اللي فيها أنه presque واخا واحد الدولة ما عندهاش واحد l'avantage absolu في واحد الproduit ممكن أنها تنتجو وتبيعو لدولة وحدة أخرى باش تشوف شناهو هو l'équilibre اللي غيجيها مناسب. de même la valeur ديال l'échange حاول يشرح بأن ديك la théorie de valeur اللي بداها Adam Smith donc Ricardo David donc il a commencé de même à rattacher هاديك la valeur ديال l'échange مع la rareté ولا quantité du travail بأن داك الشي اللي خلى آدم سميث ما واش دونك هو قال بأن فوالا راه إلي attaché لا rareté ديالها ومع comment on peut dire la quantité de travail qu'on a réalisé c'est bon de même غنهضروا على جون بابتيست سي جون بابتيست سي دونك دار واحد لا لوا سميتها لا لوا ديال لي دوبوشي اللي يمكن لخصوها في واحد الجملة صغيرة l'offre crée sa propre demande de même كانت عنده une autre théorie هي la théorie de répartition كيفاش يتم التقسيم ديال المعطيات وبدا تيحدد ce qu'on appelle la rente اللي حسبها بأن هي الprix de production moins le coût de production le coût de production هو داك الشي اللي تيكفي دوك العمال ولا داك الفلاح أنه يعيش في الأرض ديالو sans aucun problème في هاد لي cas دونك هنا هضرنا على جون بابتيست سي كان دو ميم عندنا مالثوس اللي كنهضر على لا population بأنه المشكل اللي غيكون في l'économie بأنه من الأفضل أن النص ديال لا population ما يكونش حيت المشكل اللي خلقوه لي ميركونتيليست ديال بغاو لا بوبولاسيون تكون كثيره فهذاك هو السبب ديال لي كريز ايكونوميك اللي غيتعاودوا كل مره دونك من الافضل انه النص ديال لا بوبولاسيون ما يبقاش باش النص الاخر يعيش مزيان يقدر بحروب اوبئه بعدا دونك خصهم يكونوا ديما راه دوك الحروب الاوبئه راه هما مزيانين لانه سينو ما غاديش اللهم يعيش نص مزيان والنص الاخر ما يعيش دونك هادو بريسك لي زيدي ديال لي كلاسيك دونك اللي يمكن نعتبروها بأنها كانت بونسي اللي هي caractérisée par la théorie de valeur كانت بانت فيها la main invisible بدات تتبان فيها واحد la concurrence اللي هي basée sur l'éthique يعني كانت أخلاقية ديك la concurrence اللي هضروا عليها وكذلك كانوا فيها بزاف ديال لي penseurs à l'époque وبزاف لي économistes أهمهم بطبيعة الحال آدم سميث اللي هو le père fondateur de l'économie moderne bien sûr و de même كان ريكاردو اللي دار les avantages comparatifs وكاين كذلك مالثيوس وجون بابتيستي اللي معروف بلا لوا دو ديبوشي وهضروا على بزاف لي تيرم بحال لا سبيسياليزاسيون et la division du travail cela permet d'augmenter la production ou de même هضروا على la main invisible كي سبق لينا وقلنا و ils ont été contre tout simplement l'intervention ديال l'État c'est-à-dire بأن le marché qui permet de déterminer le prix تكون une concurrence pure et parfaite où le prix il est libre selon la pénurie على حسب الندرة et l'abondance donc هما كيتيحددوا donc presque on peut parler de la loi de l'offre et la demande donc من بعد غادي يجيو لي نيو كلاسيك واللي تا هما تياخدوا نفس الافكار ديال لي كلاسيك ولكن طوروهم وطوروا ثلاثه ديال لي كا في لي نيو كلاسيك غنهضروا على باريتو دونك اللي تيهضر على ليفيكاسيتي بصفه عامه غادي نهضروا على ليون والراس دونك كاينين بزاف ديال ديال لي زيكونوميست كلهم كانوا تيركزوا على لافيكتاسيون اوبتيمال دي ريسورس يعني الاستثمار الكبير ديال لي ريسورس معاهم بطبيعة الحال بدات تتبان الكلمة ديال ليكونومي بوليتيك اي دو ميم غادي نهضروا على مجموعة ديال المعطيات دونك ان شاء الله في ان بروشين فيديو غادي ناخذوا هاد لي دوني دونك دون مانيير جينيرال دونك ديسي لا جو فو ريميرسي على لا بروشين ان شاء الله